السلام عليكم القنبلقين، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. شغل فسونون هاي بالكوري، شلونهم شباب؟ على اساس كذب، هاي من يمي. اهم شيء النية شباب. اليوم شباب لازم نطور نفسنا، لان هاي مو وضعيه. شنو دروع من جلد؟ فتريفياني. لازم نطور نفسنا ونخليها من iron، فلازم نسوي شغله وحيده، هي طبعا نروح رحله كهفيه. قابل شو نسوي يعني؟ عبالكم استخدم game mode؟ هذن السوالف انا ما اسويها، عم يسويها. فلازم قبل كل شيء لازم نرتب الوضعيه. اول شيء لازم نجمع لنا خشب قبل لا نبلش، على مود نسوي stick للشموع. تقريبا راح اجمع وحده، راح اجمع ننوع شوية بالخشب، نحللها كلها، لازم كلها نحللها. ايش قد راح؟ 99 stick، اكثر من 99 stick. حلو، هذا العدد كافي. نشوف ايش قد عندنا. حلو، عندنا 11. الاكل كله زين يعتبر. نجيب هاي، سوينا من هاي، نسوي لنا crafting وحده مضر. وهذا اللحم، كل شيء، اي لحم زايد نريده. هذا اللحم زين. دجاجه بعد عايشه. اكتبوا لي بالتعليقات شنو اسميها، على مود اجيب name tag، خاف الاقي name tag اسميها. الوضعية top ال top. راح نسافر، راح نهاجر، لان الرحلة الكهفيه مو لعبه، مو لعبه. وضعيتنا top ال top. راح نبدي وندور لنا اول شيء على كهف، مثل ما شفتوا في تحت الاحداثيات. اقول لكم محترف بس ما حد يصدقني. شباب، قريت تعليقاتكم، واي واحد نصحني راح اطلع اسمه بنص المقطع او بنهاية المقطع، ما ادري. ولما اسوي غرفة للمتابعين راح احط اسمه بيها ان شاء الله، فاكتبوا لنا نصايح على مود نحط اساميكم. حلو، يمكن هذا كهف. راح اتقدم بعد لي قدام. هاي قرية ثانية لو اظن نفس القريه. المهم خلينا نمشي. حلو، iron. حلو، لقينا iron. هذا بي نزله؟ لا والله ما بي نزله، والله ما بي نزله لحالنا. وحلو، ذا كهف، هذاك 100% كهف. خرب انه هم نفس الشي مسدود. اخذ الفحم، باع ايش قد فحم. قرية ثانية، قرية ثانية شباب، والله قرية، لقيت قرية ثانية. لو نفس القرية هاي قرية ثانية؟ لو نفس القرية؟ لا، مو نفس القرية هاي، لا مو نفس القرية، متأكد مو نفس والله مو نفس القرية، مو نفس القرية، لأن هاي ماكو. زين، شنو اكو هنا؟ تفاح، يمكن يفيدنا. كل شيء يصير. شو يصير؟ اوه، full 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 emerald. حلو، بعد خبز، يفيدنا يا ولد، والله يفيدنا. زين، خلينا نتقدم لعد قدام. يمكن هذا كهف. يا رب مو مسدود، يا رب مو مسدود. عمي، شنو القصة؟ زين، شنو هاي؟ هاي وين رحنا احنا؟ هذا ما بي نزله، 100% متأكد. اي شي بي مي انا ما راح انزل له. عمي، شنو القصة؟ هذا ما صار كهف؟ بلكي هذا كهف. خرب حظي. حلو حلو، خرب، هذا كهف مال دوبابا. عمي، مو وضعية هاي، قاعدين ادور على كهف. مو وضعية، والله مو وضعية هاي. راح اظل اجمع فحم بين كل حلقة، راح اظل نجمع فحم. يقول لك ان تصل مؤخرا احسن من ان تصل متاخرا. هاي منو قالها؟ والله ما ادري. انا اتذكر كهف كان اكو يم بيتي، بس ما ادري وين راح. اوه، لقيته لقيته لقيت الكهف الاحلام، لقيته والله لقيته. هذا مبين خوش كهف. اوه، بلشنا نسمع صوت. حلو، iron مرة ثانية. قاعد الاقي خوش عدد مال iron. حلو، iron مرة ثانية. gold، حلو، gold. هذا ينكسر بيه؟ لا والله كنا ما ينكسر، طول حيل. هسه نسوي pickaxe iron. وضعيتنا top، طقينا واحلى pickaxe iron. خلينا نشوف شلون يسوي. اويل، هسه ينكسر ال gold كل زين. بعد شلون يكسر بسرعة يابا، فرق. الله يا ولد، انطلقنا. خوش نزله هاي، بس يطلع المكان مسدود. لا والله كل زين. انا نسيت اسوي لي درع يا اخي، خل اسوي درع، فيدني حيل. فيدني حيل. شيل هاي ونحط هاي. تدرون شنو؟ حتى سيف iron راح اسوي. انا المشكلة حتى ارتفاع ال diamond ناسي، ما ادري ال diamond على أي ارتفاع يطلع. ويلي، هذا مطط وين رابز لزلي. حلو، نجمع بعد iron، diamond. خرب ان هذا والله دمرني. وهاي النزله، خلينا نطلع، راح انبعر بيها. انا ادري بسوالفي. شنو هالنزلات هاي؟ هاي متاهه ورا متاهه عبالك. لكو شنو هالغباء هذا؟ اشتعل انه وكأن من هو؟ وخر من يمي، جيب لك خرب انه ثلاث قلوب. لا عليك ابو الوسخ. لا ولد، راح انزل لي جوا، حسوي ما ادري شو اسمه، حتى نسيت اسمه يا ولد. راح انزل من هنا على اقصى ارتفاع اقدر له، بلكي الاقي diamond. راح اظل من هنا هاي للصبح، راح اظل هيك. اكو صوت diamond. هاي وين راح اظل هيك يا ولد؟ راح اتقدم بعد 30 بلوكه، اذا ما لقيت راح اطلع. diamond، والله العظيم diamond، والله diamond. حلو، اكثر من وحده. حلو، اويلي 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 اويلي، اربع حبات diamond هيك على الخالي بلاش. كل زين، هاي راح اكمل بيها. والله اربعة. مو قلت لكم اشتم ريحة diamond؟ سو واحد يكتب لي انت كي 9 كاني قاعد اشتم ريحة diamond مرة ثانية. خل اتقدم من هنا بعد، نقول 30 block. الكلمة تخليه اطلع diamond. راح اتقدم، diamond، والله العظيم diamond، diamond. مو قلت؟ خرب حظي. لا لا، مستحيل، والله مستحيل، مستحيل هاي الكلمه، والله مستحيله. اتقدم من هنا حد 30 بلوكه. عجبتني السالفه، والله العظيم شي خيالي يا ولد، شي خيالي. شلون ريحه diamond؟ بعد شويه، حدي لي 30 بلوكه، اذا ما لقيت راح اطلع. حلو، الاقي مرة ثانيه. هاي السالفة يا ولد، اي واحد يلعب ماينكرافت يعتمدوها. يعني diamond. خل اشوف كم حبه. لا تقول لي بس وحده، ماكو منها بعد. مستحيل يا ولد، والله ماكو هيك حظ. يعني diamond ورا diamond، شي خيالي يا ولد، شي خيالي. احلى pickaxe iron خما diamond. تتوقعون كم حبه؟ يلا، وحده ده بس. حد 30 بلوكه، اذا ما لقيت راح اطلع. والله اذا لقيت شي خيالي. تخيلوا هسه الاقي diamond، انا اقول ها هي، ماكو مجال يا ولد، ها هي، راح نطلع. شنو هاي البلوكات؟ شنو هاي البلوكات شباب؟ شنو هاي البلوكات؟ خل اصعد دقيقة، مبين اكو انه فوق. الو شباب، انا وين؟ انا وين؟ رحت المكان ما حد يعرفه بس اني يا ولد. هاي ما اعرف شنو فايدتها، بس راح اخذ منها نموذج. ها هي 10 وحدات، وقولوا لي شنو فايدتها هاي شباب. اي، خلينا نطلع فوق، خلينا نطلع فوق، نصعد فوق كالعاده. خرب اني، ابلع لك ابو الوسخ. لا لا، مو هيك، مو هيك، مو 5 5. خرب اني، ابد مو وقتك. ابلع ابو الوسخ، ابلع. ويلي، باع شنو انطاني. حلو حلو، هذا درع كل زين، ممتاز ممتاز جدا. نريد نتحرر. خرب ابوك، خرب ابوك. شباب، اكل ماكو نهائيا. مو قلت لكم راح يجي اليوم نستفاد منه؟ واجا وقتك التفاح. حلو، يلا نام نام، نام. باندا، لا سعوفونا، احنا بحال باندا. wow، باعوا الجزيرة. لك تعال تعال يا الببغاء، والله لا اخذك. وهذا ما يعرف يطير خطيه. اصعد فوق كتفي، يمكن جناحه مقصوص. هيا رجع طار. بحار حبار يا بحر حبار حبار. والله كان هيا صار عندي ببغاء بين الاقدال. حلو، هذا مبين احلى. خل ربي هذا. صار عندي ببغائين هنا. هاي لازم صورة. يلا يا ولد، ابتسموا ببغائيات. 2000 years later. راح نظل هنا لحد ما نرجع للبيت. وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسون ال like وقولوا لي شنو اسميهم. خلصنا المقطع عاد دروح اللبت. خل اتقايض وياهم شوية. لا، هذا يبيع اكل، وهذا هم يبيع اكل، وهذا ما يبيع شيء. هذا وهذا. ها شنو هاي؟ 3 emerald على بنطلون. شنو عمي، صعد الدولار؟ اشتريته بالغلط. كانت النية انه انا ما عندي فاشتريته. والله كلش حلوة هدوم العيد. انا وين ذبيت الخريطة شباب؟ الخريطة ذبيتها بالغلط، خاف شمرتها هنا. هم زين حاطه ويا هنا.